وهيك كون صبغت الشعرات كلياتهم. شوفوا صبغنا الجذور، غزيتهم منيح. هلا الشعر بده نص ساعة، صارت 6:45. لازم اطلع فيق ميرو. شايفين كيف شبعته مزبوط؟ انتظروا النتيجة. تعالوا نطلع نفيق ميرو، صارت الساعة 7، لأنه 7:30، 6:30 إلا 5 تقريبا بهذا الوقت بيجوا. قومي صحصحي ماما، قومي بدك تروحي الحضانة؟ يا خيو يا خيو بدها تروح على الحضانة. يا خيو صحصحي، يلا صحصحي، تفضلي على غرفتك، تفضلي قدامي. تعي تفضلي قدامي، يلا نصحصح ونغسل. يلا شوف قومي نصحصح وفاء. يا خيو يا خيو ما جبنا نحن، ما جبنا ما جبنا. تعال شوف، تعال تعال نظبط الشعرات الحلوين. شعرات مين هدول الحلوين؟ تعي عمي بشني ال curly، أنا بشني. قال لي ماما هلا كله بفك. امبارح نسيت شو اسمه، كلها اياهم. شعراتك وال curly شعراتك انت، شعرات، قص شعراتنا، قص لك شعراتك، قص الشعرات. ما بتريد تقص لها شعرات. يا خيو الشعرات الحلوين تبع البنوتات. هلا قص لك شعراتك no. أمي الصبغة ما صار لها نص ساعة، قلت لها طالعة فيق مريم، قالت لي الصبغة امتى بحممها؟ قلت لها 7:20. ايش فكرتني؟ ايش فكرتني عم اقول لها؟ 7 إلا ربع قومي شو اسمه؟ انه تحممي. انا خلصت لها الصبغة 6:55، هي مو منتبهة، ما بتعرف شو الساعة يعني. نزلت عم دور عليها ولا ما لقيتها. بجيب مشط، دخلت لعندها على الغرفة ولا سمعت صوت ماء. هي ما هو امي عم تحمى، هي الصبغة كلها على بعضها ما قعدت على شعراتها ربع ساعة، يا دوب تحممت. بس لا لا عبق اللون مزبوط والله، والله يا الله. ماما اهدي، ايش رايك نعمل جدولة اليوم؟ جدولة؟ شو؟ جدولة يا ماما؟ تعي جدولة ميرو؟ جدولة ولا كيف؟ ميرو مامي شو بدك؟ جدولة ولا نرفع لفوق شعراتنا؟ ما صحصحت مريم لسه. إذا بلشنا بالجدولة من فوق. لا انت وين عم تعلي؟ وين عم تعلي؟ انت ما تعلي، انت خليكي هيك. انا اللي بعلي، انا اللي بتحرك. okay؟ ميرو طلعت شو بصير؟ شوي بس هيك، بس ناخذ اول خصلتين وخلص. okay جلسي ماما راسك يا حبيبي عشان ما توجع رقبتك كمان. لا بس ما نوطي راسنا ميرو، no ماما. هيك شعراتها يتضبضبوا احسن ما يضلوا، لانه لما عم بعملها هون قرن ايام كثير عم يفكوا، حتى جتلي عم يفكوا، ما بعرف ليش. الحلوة بتسمع الكلمة. على فكرة ال TV قدامه موقف على شو اسمه، على المسلسل اللي عم نحضره انا وامي الخال، مع انه والله عم مين رح تخلص شعراتها الحلوين؟ ميرو العسل. ميرو العسل رح تخلص شعراتها الحلوين وتفرجيهم لعيلتنا الحلوة، تقول لهم شوفوا شعراتي شقد حلوين انا و cute. شو يلا يا ماما خلص، خلصنا يا حبيبي خلصنا، ما ضل كتير. شطورة ميرو. خلصنا. يا حياتي يا حياتي انت ما احلاك. دي بوسة يا حياتي يا ماما. فرجيني شعراتك، حبيتيهم؟ شوفوا شعراتنا ما احلاهم نحن، شوفوا حلوين ومرتبين على استقامة وحدة، لأنه نحن ما بنعذب الماما. حبيبي انت. okay عم فرجيكم ميرو طلع كيف انه على استقامة وحدة وسحبوا لنا شعراتنا. شو نلبس بأجرنا؟ يلا تعال نتجهز، يلا يا عمري يلا. تيتا تحممت، يا بوسة يا بوسة. ايه معلم، صباحك صباحك. يلا البنات يا امي، البنات قتلوني. امي امي ما عذبتني ابدا ابدا والله. لا بتعرفوا ليش شبعانة نوم؟ لانه قلت لها شعراتها، قلت لها تعالي افرجيك شو حطيت لك بشنطتي. قال ايه؟ قلت لها بدك شيء؟ قال ايه. قربت لعندي وحضنتني. لك انت عسل، لك انت عسل، ما في منك، ما في منك اثنين انت. يعني الصبغة ما عرفت ربع ساعة الشعر. لا ما عرفتي ربع ساعة، ما بعرف اذا بس اتوقع لقطت مزبوط. امي فرجيني. ثقيلة. بس اشوف الشيبات انا. لا امي شيب ما، والله شيب ما في. هلا بس هي شكلها. هلا بنشوف، بس لا لا عن جد ما ضل على فكرة ربع ساعة بلا مزح. الصبغة ما ضلت ربع ساعة شرات امي، هي سمعتني غلط. شو بيعرفني هذا بيصير؟ هي 7:20. لا 8، 6:45 كان. ايه ما 6:45 خلصنا. شو كان فتحنا؟ 7:10. الفتشي 7:03، 7:03 تقريبا. ايه ربع ساعة ما ضل. ما في ربع ساعة، يا دوب ربع ساعة. 7:20 انه فوت بتتحممي. شكلها سمع، قامت لي انه سمعتني غلط، انه فكرتني عملها الساعة 7:20. تأخرت على الحمام. يا حياتي، شو تيتا؟ تيتا شو حمامات shower؟ تيا بوسة، تيا بوسة تانية. البوس من قلبه يا خيو. انا وين البوس؟ عسل. ما اعطيتيهم بوسة الصبح؟ لا لهم بوسة يا عمري.